والله زمان مع وجد الحكيم. أقدم لكم المطربة الكبيرة ليلى مراد، مطربة من الباب للباب. والله العظيم انت ابعد عني مشاكلك يا اخي، انا مسجله طول النهار اغني تاني. قولي كده قولي كده. على باب حارتنا الواد القهوجي، جلابيه زرقاء لغايه ركبته، جلابيه زرقاء لغايه ركبته. ركبته قصدها تقول ركبته. كمان بقى قول حاجه. على باب حار ايه يا اسمها ايه؟ لا من ايه اللي حمودة فايت يا بنت الجيران، حمودة فايت يا بنت الجيران، يا وردة بيضة مش عارف ايه، يا همسة بيضة اديني ايديك انا زي ابوكي. حمودة خايفة انا فايت اموت. ترتم ترتم قولي بس يا حمودة واحد او دفاشي بقى. انا خايفة اموت. ترتم ترتم اموت. ادي انا سامع الصوت. يا ليلي يا ليلي يا عيني يا ليلي، يا ليلي يا ليلي يا ليلي، ادي لا ليلي يا ليلي. انور وجدي قلد عبد الوهاب. حاسي انت ماليش غيرك وفقتني. ما تسكتش. وفقتني دي كايزر. وفقتني لمين؟ حاسي انت ماليش غيرك وفقتني لمين؟ اعوذ بالله. الاستاذ التبعي يقلد المطرب الكبير الاستاذ صالح عبد الحي. والله العظيم قال يا حي، والله العظيم ما اعرف. انا اروح انا ارجعني. لا لا اسمع لا اسمع بس لا ما اعرفش يا عالم. انا اعرف اقول له تمثيلا لكن مش غناء. لولا كلامك مك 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 غلب كلامك مك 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 لكلت لحمك مك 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 لكلت لحي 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 سألت عليه قالوا مسافر ولا ردوش يقولوا فين. سألت عليه سألت عليه سألت عليه قالوا مسافر، ولما قالوا لي ده سافر وقالوا حيغيب سنة واتنين، ساعتها القلب بقى حاير يروح له فين ويجي منين. ولما قالوا ده سافر وقالوا حيغيب سنة واتنين، ساعتها القلب بقى حاير يروح له فين ويجي منين. ولما قالوا لي ده سافر وقالوا حيغيب سنة واتنين، ساعتها القلب بقى حاير يروح له فين ويجي منين. لقيت فيك يناداني وتايت الدنيا في عيوني، رجعت سألت من تاني حيرجع امتى دلوني. سألت علي سألت علي سألت علي قالوا مسافر. والله زمان مع وجد الحكيم.